بخير؟ راني عندكم نتوما لاباس؟ كلشي مزيان؟ كيف بقيتو؟ كلشي بخير؟ حنا الان كنتواجدوا في ويوان كما كتشوفوا معنا الثلوج. باش نشوفوا البحيرة، يلا معنا. كنت من المتابعين الجدد، اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.